براس السمك علاش ديما تعمل هكا يا اخي؟ شنو؟ يا اخي تمص في كاسكروت تكون نورمال. ابعد ما درتش بيه خليك الرايز ما تمرجنيش. بجاه ربي علاش تصفق بشفافك كي تبدا تاكل؟ كيفاش تحب ينك؟ تكون فمك مسكر مش لازم تعمل حس، لازم تعمل تحرم عليك حتى انا متربي تعذب فيها. ولا تكبر فيها الحكايه، تعمل في مشكله الحكايه فيها. حتى كعبة الزيتون هربت من شفايفك. مو مجرد ترتيب تتنقرز علي طيرت لي الشاهي ما حدش عيني في ماكل. خير من الله راح. كعبة الزيتون دخلت تحت السارة. يسكر فمك يتاكل دخلت لي واحد يتفرج الخيط تقطعت، جرتك قطعته. اخي انا قطعته. مو خاطر انت تضربك بشفايفك مهمشني براس سمك علاش تاكل هكا؟ خاطر هبلينا خاطر هبلينا نحب الطعام خاطر هبلينا ما نحبش زعلقة توفك. قوم برا اخرج احمد هز شفايفك واخرج علي متكسكروت برا ابعدني متكسكروت احمد اخرج والله باش نضربك شفتو كسكروت انت شدو توا انا لزحته في كله لحول لحول دي برا ابعدني فروخ تعوذني شفيك تضربه شفيك تضربه برا فوتني بعيد عنك وراك بيبا ابعدني يا ولدي يا اخي هكا تعيش انت هذاك موجود عندك مشكل بارش كبير حاكم يا احمد ابعدني يا رب شد نجبد لك شفيفك يا مد لك اسكروت ابعدني يا احمد يا احمد ابعدني يا احمد يا احمد ابعدني يا احمد مد لك اسكروت يا احمد مد لك اسكروت يا احمد مد لك اسكروت لا حول تي والله ما تشوف والله ما تدوخ تخيل يفرلك معاها هذا تخيل يفرلك معاها تي متكسكروت هاو كسكروت هاو كسكروت